أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. وقيله يا رب إن هؤلاء
فسوف يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين صدق